الشيخ احنا بزاف راني نمرض بزاف، mais كي نروح عند الطبيب العام او فحوصات ما يخرج عندي والو، حتى الاطباء راهم يحيروا كيف ما عندك والو وانت تعاني من هذه الاعراض كلها، واللي حتى يتشكوا يديروا لي تحاليل وكذا، التحاليل يخرجوا لي ملاح وعند الطبيب راني مليحة، بصح انا داخليا اني مريض وراني نحس باعراض ذيك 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 ذيك. اقول بالله التوفيق. هنا واش يدير الساحر؟ هنا كي يكون عندنا سحر التمريض، الساحر يسحر العارض الذي يدخل للجسد، يسحره بسحر التمريض. العارض الذي يكون في الجسد يسحر، قلنا الساحر بسحر التمريض ويدخله للجسد. هنا العارض الذي في الجسد هو الذي يعطيك أعراض نتاع هذه الأمراض. انت تحس نفس الأعراض اللي يحس بها العارض في الجسد، نفس الشيء. تروح عند الطبيب أو تحاليل يخرجوا لك سالمين وما عندك والو. هنا دائما أنصحك بالرقية الشرعية، ولازم يكون هنا راقي مجتهد وعنده خبرة ويعرف في المجال الرقية الشرعية جيدا لكي يكتشف حيلة هذا الخبيث في العلاج. والله ولي التوفيق. مع تحيات شيخ الراقي المعالج أبو تقي الله الجزائري.